مرحبا جميعكم وأهلا بكم في كتاب الطبيعة. يتعلق هذا الكتاب بعالم الحيوانات، وفي كل فصل سيخبركم السيد دب قصة عن واحد منا. ابقوا معا يا صغار ولا تضيعوا، سيكون اليوم حافلاً. أنتم مستعدون؟ أجل أمي، أي أسمعي؟ هيا. سيأتي لنا السيد دب قصة جديدة اليوم. إننا متحمسون. آمل أن يتكلم عنا. نعم أجل. قصص الدب مثيرة للاهتمام دائماً. أنت محقة. مثيرة للاهتمام مثلنا. آمل أن يتكلم عنا. نحن ننتظر. لقد تأخر أريد أن كثيراً. يتعلم الأولاد عن الحيوانات المفترسة. إنه آت. حسناً. أرى أنكم جميعكم هنا. اليوم فتح كتاب الطبيعة الجميل. اليوم سأخبركم عن قصة صغيرة عن السمكة الذهبية. جرت أحداث هذه القصة التي تحكي عن الطمع والكرم في بلاد كوريا منذ زمن بعيد جدا. إن أمي مريضة جدا، وأنا لا أملك المال الكافي لشراء الدواء لها. ما العمل؟ 98 99 اكتمل العدد. من هناك؟ إنه أويدونجي أمي. هل من أحد هنا؟ ماذا تريد؟ أحتاج إلى المال. ارحل ولا تعد إلى هنا أبداً. ماذا لو أقرضه المال ويعيده 10 أضعاف؟ انتظر، سأقرضك المال. شكراً لك سيدتي، أمي مريضة جداً. أوه، تفضل. هذا لا يكفي. يكفيك لليوم. عليك أن توفر لنا الحطب لمدة 100 يوم كي توفي دينك، ونحن نحتاج فقط إلى 3 رزم في اليوم الواحد. سأقرضك قدر ما تشاء إن أثبتت جدارتك. 3 رزم كل يوم؟ وما المشكلة ها؟ ليس لدي الوقت. أمي تحتاج إلى الدواء في هذه اللحظة. هذه ليست مشكلتي. أعد إلي المال. هيا، ابق بعيداً عن حديقتي. كيف تجرؤ على الشكوى بعدما أعطيتك ما تريده؟ يا لحسرتي، أنا تعب كثيراً، ولكن علي التحلي بالقوة لكي أساعد أمي. لقد بعت ما استطعت تجميعه من الخشب، ولكن الكمية التي بعتها تستحق مبلغاً أكبر. بما سيفيدني هذا المبلغ الصغير؟ لن أستطيع أبداً مساعدة أمي المسكينة. 1 2 3 4. المبلغ قليل جداً. ما العمل؟ لدي فكرة.
مهلا، أريد أن أتكلم معك. لقد بعت الحطب. وكم جنيت من المال في المقابل؟ القليل. هيا أرني ما جنيت. جمعت الحطب من وادي الصخور. أجل. هيا أعطني المال، أعطني المال. جيد. أرجوك أن تعيدي إلي المبلغ، أحتاج إليه. أصبح لي الآن. لقد ضمت عائلتي وادي الصخور إلى ممتلكاتها، فبتنا نملك الوادي، ولا يحق لك أن تجمع الحطب منه، فهمت؟ اغرب عن وجهي، هيا. لا أريد أن أراك. أرجوك سيدتي، أعيدي إلي المال. أنا أتوسل إليك، افتح الباب. سيدتي أرجوك، أتوسل إليك، أعيدي إلي المال. كم أنا متعب، إن جوعي يشعرني بالدوار. يمكنني أن آكل من هذه، ولكن من الأفضل أن لا آكلها، فأمي أيضا جائعة. سآخذها لها. علي العودة إلى العمل. أوه يا ويلي. ما هذا الصوت؟ لا أدري أمي، سأذهب لأستكشف الأمر. يا ويلي، كيف سأعمل من دون فأسي؟ مرحبا، لم تبكي؟ ما الفظيع الذي حدث لك؟ أنا في ورطة. وما هي هذه الورطة؟ ليست الأشياء سيئة كما تبدو. ولكن هذه المرة الأمر سيء جدا. هذا أسوأ شيء يمكن أن يحدث لي. لا تبكي، وقل لي ما هي المشكلة. قد أساعدك. لقد أوقعت فأسي في البحيرة، وأنا بحاجة إليها لقطع الخشب، فأنا أريد أن أشتري الدواء لأمي، فهي مريضة. نحن لا نملك المال، نحن فقراء. انتظرني هنا، سأهتم بالأمر. أمي، هناك صبي صغير يبكي لأنه أوقع فأسه في البحيرة. ولما يحتاجه؟ ليجمع ثمن دواء لأمه. نحن لدينا ما يحتاجه. أعطه فأسنا الذهبية. فأسنا الذهبية؟ هيا خذيها إليه بسرعة. لقد عدت. أحضرت هذه لك. فأس ذهبية؟ إنها جميلة، شكراً لك. ولكن هذه ليست فأسي. خذها، إنها لك. أنا آسف، لا يمكنني قبولها أبداً. فهمت، سأجد لك فأسك. أما أنت فانتظرني هنا. شكراً. لأنه لم يقبل فأسنا. حقاً؟ هذا جيد. هيا اذهبي إليه وقدمي له فأسنا كهدية. حاضر. تفضل، هذه فأسك. صحيح. أما
عن النظر وتأكد أنها لك. أنا متأكد. ممتاز، أريد أن تقبل مني هذه. شكراً، ولكن هذه مصنوعة من الذهب. هذه هدية أمي، فهي أرادت أن تكافئك على نزاهتك. خذ، هيا، إلى اللقاء. كم أنا متحمس للعمل بهذه الفأس. شكراً. أمي، ما الأمر؟ انظري إلى فأسي الذهبية. أهدتني إياها سمكة ذهبية. إنها شديدة الجمال بني. سأباشر العمل بها. ما الذي يحدث؟ أمي، كيف حدث هذا لنا ولما استحققنا ذلك؟ لا أعلم يا أمي. حدث كل هذا بسبب الفأس الذهبية. لا أصدق ما أرى، ولكن هذا هو الواقع. كل شيء جميل يا أمي. أمي، حصل أمر لا يصدق. اهدأ قليلا وأخبرني. تحول كوخ قاطع الخشب إلى منزل جميل. ماذا تقول؟ سأتفقد الأمر. لا أصدق. يجب أن أعرف كيف. صباح الخير سيدتي، تفضلي. كيف أساعدك؟ كيف تحول كوخكما إلى هذا المنزل؟ أريد أن أعرف الآن كيف. أضاع ولدي فأسه فأهدته سمكة فأسا ذهبية سحرية. فأسا ذهبية سحرية؟ هيا أسرع. أنا آت، انتظريني قليلا. أنا أمشي بأقصى سرعتي. أنت لا تنفع. هيا أسرع. الموقع ممتاز. هيا غير ملابسك. ستظن السمكة أنك فتى صغير يقطع الخشب. أشعر بالبرد. هل أستطيع ارتداء شيء آخر؟ اصمت الآن. ابدأ بقطع الخشب، أفهمت؟ وبعدها ارمي الفأس في البحيرة. كفى، طبعا فهمت. يمكنك البدء الآن. انهض، هيا. حسنا،
ارحميني قليلا. أوه. أوه. اجلس ودع اليأس. ابدأ بالبكاء. ماذا هناك؟ ما بك؟ لأنني يأست. ماذا حصل؟ قل لي. أوقعت فأسي في البحيرة. أظن أن هذه هي فأسك. لا، بل فأسي ذهبية. هل أنت متأكد؟ أجل، هذه ليست فأسي، ولكن ما الداعي للكذب؟ حسناً، انتظرني. لقد نجحت. أمي، ما رأيك بما فعلت؟ ابقى مكانك وحافظ على صمتك. أهذه هي؟ أجل، هذه هي. أجل، إنها هي. هي هي. إلى أين أنت ذاهب؟ بت الآن أملك فأسا مصنوعة من الذهب. أعطني إياها الآن. إنها ملكي. لقد أعطتني إياها السمكة قف وأعطني الذهبية. الفأس حالا. إنها ملكي. أعطني إنها لي. إياها. أعطني إياها. إنها لي أنا. أعطني إياها. إنها لي. أوه. ذهبها حقيقي. ليتها كانت أكبر وأثقل. كم أتمنى لو كانت أكبر. هي فعلا سحرية. إنها تكبر. أوه. سوف تحقق لي كل أحلامي. أريد منزلا هائلا مبنيا من الصخر ويحوي 99 غرفة. ماذا يجري؟ السحر يعطي مفعوله. أريد منزلا بقدر ما أستحق، وأريد أن يغار مني الجميع. نجاح. السحر يعطي مفعوله. لندخل ونرى عن كثب. هيا. النجدة. ساعدوني. ماذا يجري؟ حصلا في النهاية على ما يستحقان، فالجشع والطمع يؤديان أحياناً إلى الكوارث. أسمع أصواتاً آتية من الضفة. من يا ترى؟ لا أعرف. سأذهب لأستكشف. كوني حذرة. الخشب. عافاك. إلى اللقاء. إلى اللقاء. رغم أن حياته قلبت رأساً على عقب، ظل أويدونجي صبياً صادقاً يكد في العمل، ومن حين إلى آخر يرتدي ثيابه القديمة ليتذكر ماضيه المتواضع، ثم بعد ذلك يقصد البحيرة ويقطع الأخشاب، متأملاً في كل مرة أن يلتقي السمكة الذهبية صديقته الجديدة.
هذا صبي مطيع وصادق، وأنا فخورة جدا بك. السمكة الذهبية. إلى أي فئة من الحيوانات تنتمي السمكة الذهبية؟ تنتمي هذه السمكة إلى الحيوانات البحرية في فئة السايبرينيفورمس، وهي من فصيلة السايبرينيداي. هي في العادة صغيرة الحجم، ولكن يمكن أن يبلغ طولها 50 سنتيمتراً إذا ما توافرت لها الظروف الملائمة. إن اسمها لا يدل على لونها، فقد تكون بيضاء أو سوداء. كم نوعاً هناك وأين تعيش؟ يوجد نوع واحد منها، وهو الكوريسيس أوراتوس. منه تتفرع عدة فئات يختلف بعضها عن بعض بطول الذيل وحجمه. يعود أصل الأسماك الذهبية إلى آسيا، وكانت الصين أول من جعلها حيوانات أليفة في القرن الثالث. كيف تعيش؟ تستمتع هذه الأسماك في العيش بشكل مجموعات في الأحواض وفي البحيرات. يمكنها العيش في مياه دافئة إلى باردة، ولكن إن نزلت الحرارة عن 10 درجات مئوية تدخل في نوم عميق. كيف تتحرك؟ تسبح ككل الأسماك. ماذا تأكل؟ تأكل الخضر واللحم، ويحوي نظامها الغذائي على الحشرات والدود إضافة إلى الأعشاب المائية. كيف تحمي نفسها؟ ليست السمكة الذهبية عدوانية، بل تعيش بسلام مع غيرها من الأسماك إن وضعت في حوض. إذا هوجمت تهرب. كيف تتفاعل مع البشر؟ علاقتها جيدة جدا معهم، نظرا إلى أنها باتت حيوانا أليفا منذ آلاف السنين حتى اليوم. هل تستطيع العيش في المدينة؟ أجل تستطيع، وهي دائما موجودة في البحيرات في المدن، بل حتى لا تخلو بحيرة من الأسماك الذهبية. هل تعلمتم جميعكم الدرس؟ المغزى من هذه القصة هو أنك ستعاقب وإن تركت الطمع يسيطر عليك. انظروا من أتى.